فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. فعلى الإنسان أن يحفظ نفسه، وهذه من أعظم وسائل التزكية. يحفظ نفسه من فضول الكلام، من فضول النظر، من فضول الأكل، من فضول الخلطة. من إيش؟ من فضول الكلام. ومع الأسف أن وظيفة كثير من الناس الآن القيل والقال، لا سيما بعد وجود هذه الفتن التي ماجت بالناس وماجوا بها. تجد مجالسهم معمورة بقال فلان وذكر فلان وحلل فلان، والإذاعة الفلانية قالت كذا والقناة قالت كذا. فضول. هذا إذا سلم من المحرم. تجد له فاكهته الكلام في الناس، فلان كذا وفلان كذا، فلان طويل فلان قصير، فلان أسمر فلان أبيض، ويقدح في فلان وعلان لأدنى مناسبة، وتجد لسانه على كتفه كما يقال، يقع في كافة الناس، أخيارهم وغير الأخيار. وتجد مثل هذا النوع، وهذا أمر مجرب، الذي وظيفته القيل والقال لا يستطيع أن يملك لسانه في المواطن التي جاء الحث فيها على حفظ اللسان. وتجده لا يطيق الجلوس مع الأخيار الذين يحفظون أنفسهم من القيل والقال. تجد أثقل مجلس عنده شخص فيه عنده تحري، بحيث يحسب حسابه لو تكلم في شخص قال له هذا الشخص المتحري اتق الله، ترى هذه غيبة، والغيبة محرمة، هذه ثقيلة على النفس. فتجده يكره الأخيار من أجل هذا، وينبسط لمن على شاكلته ممن وظيفته القيل والقال. والرسول عليه الصلاة والسلام يقول: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. رجع من ذنوبك يوم ولدته أمه. الحج 4 أيام، يعني في وقتنا ما يزيد على 4 أيام، ومع ذلك لا يستطيع من هذا ديدنه أن يحفظ نفسه هذه الأيام 4، ما يستطيع ولا يوفق، لأنه ما تعرف على الله في الرخاء. أيام الرخاء ما تعرف على الله ليعرف في الشدة. وتجد من هذا شأنه وهذا ديدنه ترد عليه المواسم 10 الأواخر من رمضان، و10 ذي الحجة ويوم عرفة، والمواسم الفاضلة التي تضاعف فيها الأجور، ويريد أن يحفظ نفسه ويجتمع قلبه على كتاب الله جل وعلا مثلا، ثم بعد ذلك لا يستطيع. يفتح المصحف تجده يترك مصالحه في بلده ويأتي إلى أقدس البقاع، ويجلس من صلاة العصر إلى غروب الشمس ينتظر الإفطار في المسجد الحرام وبيده المصحف، ثم بعد ذلك ينظر المصحف 2 3 5 ثم يلتفت يمينا وشمالا عله أن يجد أحد قادم ولا رايح ولا غادي ممن يعرفه ليتحدث معه، كما كان ذلك ديدنه في حال الرخاء. التفت يمينا وشمالا، ثم بعد ذلك فتح المصحف ثانية، وهكذا. فإن لم يجد أحد ذهب هو يبحث عن الناس. فمثل هذا لا يعان على اغتنام هذه الأوقات. وإذا قيل له أن السلف يختمون كل ليلة في 10 الأواخر قال هذا خيال، ما يمكن، مستحيل، كيف؟ لأنه يقيس الناس على نفسه. فعلينا أن نحرص على حسم هذه المادة، وأن لا نتكلم إلا بعد محاسبة للنفس. هل هذه الكلمة أو هذا الكلام ينفعني يوم القيامة حين ألقى الله جل وعلا أو يضرني؟ إن كان ينفع فأقدم، إن كان يضر فأحجم، وإن كان لا هذا ولا هذا فمن حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. ويدخل في الكلام الكتابة، يعني بعض الناس مغرم بالكتاب، يكتب كثير، فلا تكتب إلا ما ينفعك يوم القيامة، فلا تكتب بكفك غير شيء يسرك في القيامة أن تراه. فهذه فضول الكلام لا بد من حسمها.